السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ عواشركم مبروكه ورمضان كريم باش ما كتمناو ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم ورقة بسطيله او ديول بطريقة سهلة مهله للمبتدئات مع سيجار معمر بحشوه بسيطة ورائعة غادي ينفعوكم لفطور رمضان. اخواتي الله يجازيكم بالخير، ما تنساونيش من لايك، واللي عجبو المحتوى يشترك في القناة، وشكرا لكم، شكرا بزاف. نبداو ان شاء الله في الطريقة. عندي هنا نص كيلو ديال الدقيق، دقيق رطب force، غادي نغربلو. انا غربلته المرة الاولى، هذه المرة الثانية. عندي شوية ديال الملحة، الماء دافي باش غنجمع العجينة. وهاد الورقة كتجي خطيرة، كتجي غزاله تبارك الله، والمكونات كلشي عندنا في الدار، علاش لا ما غاديش نصوبوها حنا غير في دارنا. انا ما غاديش ندير الماء دفعه واحدة، شوية مور شوية. والعجينه كتكون قاصحة. صافي العجينة جمعتها على هذا الشكل. انا دلكتها دابا شوية وغادي نخليها ترتاح ونرجع معكم ان شاء الله. العجينة ديالي ارتاحت، دابا غادي نشكلها. غادي نديرها كويرات صغيورين، ندير الزيت شوية في يديا، نديرها غير صغيرة، غير قد المشماشه، صغيرة بهذا الحجم هكا. صافي دابا غادي نخليهم يرتاحوا ونرجع معكم تشوفوا معايا الطريقة. عندي هنا ورق الزبدة، انا كنقطعو دائري هكا وكنخليه دائما كنخدم به. غندير الزيت، نستعنوا بالزيت باش ما تلصقلناش على الورق. نهزها هكا ونحطها على المقله بهاد الطريقة، ونبقى نضرب هكا. ها هي غير كتسخن كتحيد الورق ونقلبها. صافي غير شوية ونحيدوها. صافي ها الورقة ديالي على هاد الشكل جات، وغادي نستمر انا على هاد الطريقة حتى نسالي الكمية اللي عندي ونرجع معكم ان شاء الله. ها الورقة ديالي ساليتها دابا تبارك الله، شو كي جات تبارك الله غزاله. ها نتوما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله. كتجمعها وتلقيها عادية، ها انت غزاله تبارك الله وشفافه. شوفوا تبارك الله غزاله. وهذه دابا اللي ولات معتمدة عندي، كنديرها دائما. انا خرجت لي هذه الكمية تبارك الله. شوية د البزار، الفلفل الاسود. غادي ندير هاد جوج فرماجات، ندير المعدنوس والثومه، ندير الهريسه. انا درت غير نص معلقه بركة لان عندي حره بزاف. زيتون مقطع هكا خضر غنديرو، وغادي نخلط مزيان هاد العناصر حتى يندمجوا لي مع بطاطا. ندير معلقه الزيت، ها الحشوه ديالي دابا من بعد ما جمعتها مع المقادير كلشي اللي معاها. والطون ما درتوش دابا، بلاتي عاد غادي نصاوبو من بعد عاد نقادو. عندي هنا الورقة اللي صاوبت معاكم، الورقة اللي صاوبت معاكم. دابا ان شاء الله غادي نشكلو السيجار ديالنا، نغطيو هادي. انا من بعد ما ساليت الكمية اللي عندي، دابا غنديرها في هاد اللاطه وندخلها للفران. غادي ندهن لهم الوجه ديالهم بشوية ديال الزيت، ديك الزيت ديال الطون اللي صفيتو. غادي ندير فيهم شي تقيبات هكا بال cure-dent. باش ما يتفرقعوا لناش في الفران. دابا الفران انا سخنتو مزيان، وغادي نقصلو ندير له غير متوسط، يطيبوا على نار متوسطه، ونرجع معكم ان شاء الله. ها السيجار ديالي من بعد ما جبدته من الفران كيجي رائع، ورقة كتجي زوينة بزاف، غير جربوها. السيجار ديالي كيجي على هذا الشكل، سمعوا التقرميشه، شوفوا من التحت طاير، ها شوفوا تبارك الله. ما تنساوش like واشتراك معايا في القناة، الله يجازيكم بالخير، ورمضان مبارك سعيد بالصحة وبالهنا، وشهيه طيبة ان شاء الله، وبالصحه والراحة.